تعمد نظام الأسد على مدار الأعوام السابقة القضاء على معظم الثروات العامة في سوريا، ومن أهمها الثروة النباتية عبر إحراقها بقذائفه، ليطلق ناشطون وفعاليات مدنية حملة بشعار فاغرسها لتشجير بعض المناطق في ريف جسر الشغور الغربي. الغاية من هذه الحملة هي إعادة الحياة والروح والخضار إلى هذه المنطقة التي عاشت حالة من التصحر. طبعا وتضم هذه الحملة تزيين ومداخل وبلدات قرى، عدة قرى في ريف جسر الشغور الغربي، وأيضا الطرقات العامة الرئيسية وقد تكون الفرعية أيضا. بتوجيه من الدفاع المدني مركزي بدامة وبمشاركة من مدنيين بمختلف الأعمار، يتم العمل على تشجير مناطق بدامة والناجية وما بينهما لدعم هذه الثروة التي شارفت على الانتهاء بسبب قطعها للتدفئة أيضا. حملة فليغرسها قامت بها هذه الحملة بعض فعاليات المجتمع المدني وبعض المتطوعين الميدانيين في هذه الحملة في قرى وبلدات ريف جسر الشغور الغربي، وذلك تمهيدا لعودة الأهالي النازحين إلى هذه البلدة وتزيين شوارع ومداخل هذه القرى والبلدات. إعادة الخضار إلى المنطقة وتزيين طرقاتها أول أهداف هذه الحملة، بعد أن تسبب القصف الممنهج والقطع العشوائي للأشجار بتدمير هذه الثروة. دائما ما كانت هذه السلسلة الجبلية ملاذا للسياح ومحبي الطبيعة والغابات، فإعادة تشجيرها يعيد شيئا من جمالها الذي اكتسته سابقا. لقناة الجسر، شادي العويني من ريف جسر الشغور الغربي.